كيجيب لنا الطوموبيل من طنجه، والله القسم. ونوريكم الله كرمنا بشي حولي يقول مليح. اخوان كيف ما شفتوا هذه كانت الدخلة ديال l'autoroute مدينة الجديدة، ف 2008 ولله الحمد كملناها. من بعد ما ركبنا لها disque و plateau و bitis، يعني kit d'embrayage، بدلنا les fourchettes ديال les triangles، بدلنا les amortisseurs اللور، كاردا قادينا لها السفليه وريكناها. المهم الطوموبيل دابا en marche ولله الحمد. فين غاديين دابا؟ انا غادي باش نيسيها في l'autoroute، نشوفها كيفاش دايرة. نتمنى من الله سبحانه وتعالى الامور تخرج كاملة سلامات. قبل ما غادي نعطيها لصاحب السيارة ولا بد ما غادي نيسيها ان شاء الله تعالى في l'autoroute ديال الجديدة. donc بحال دخلت من الدخلة التحتانيه وغادي نخرج من الخرجه الفوقانيه، يعني داخل خارج. ولله الحمد. انتم الاخوان انا كنيسيي معاكم الامور راه زازلوز ان شاء الله تعالى، ما كاين لا vibration في الطوموبيل، ما كاينش شي صداع، الفرانات مزيانين. علاش؟ لان هاد السيد هذا الاخوان، هاد السيد هذا جاب لنا الطوموبيل من طنجه، والله القسم. ونوريكم الجديدة، ولكن خدام في طنجه. الله يسر ليه، انسان باشوش الله يعمرها دار، وانسان متقي الله سبحانه وتعالى، ولا نزكي احدا على الله، ولكن ظاهره جميل جدا. المهم الاخوان، فقبل ما غادي نعطيوه طوموبيلتو ويمشي بها ان شاء الله تعالى لطنجه، فضروري غادي نيسيها ونشوفها. انتم الاخوان شوفوا معايا هاد المناظر هادي، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله العام زين ان شاء الله تعالى. يعني كرمنا بشي حولي شاركوا معكم الاخوان. المهم الاخوان ها انتم كتشوفوا راه الامور راه مزيانه ولله الحمد، ما كاين لا تقرقيب لا والو الحمد لله. donc انا غادي نخرجها من الجهة الاخرى وغادي نعيط على مولاها يجي يديها، الله ييسر لي فيها، الله ينفعو بها تبارك الرحمن. ما تنساوش الاخوان تبارطاجيو لنا الفيديوهات، ما تنساوش الاخوان ديروا like، ما ديرش متابعه دير متابعه، فراه غادي تبقى دائما تستافد معنا. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى العائلة تكبر ونكونوا اصدقاء ونكونوا خوت، وعلاش لا ما نكونوش عائلة مع بعضياتنا الاخوان. سكان Auto Expert كيحييكم من مدينة جديدة. bye bye الاخوان، تبارك الله عليكم. اصدقاء بخير لاباس عليكم. المهم انا كنت في الاول معول انني ندخل غير في l'autoroute الصغيرة ونخرج، ساعة الاقدار داتني حتى لزاويه سيدي اسماعيل. بالحق ما دخلتش لها، يعني من ال péage ديال سيدي اسماعيل عاود قلبت ثاني دخلت الجديدة، يعني l'autoroute ديال الجديدة، يعني الطريق اللي كدير سيدي اسماعيل. وصلت لل péage، خلصت، درت demi-tour ورجعت عاوتاني هنايا كيف ما كتشوفوا معايا.